السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم على قناتي فاتي زرا شانل. غادي نشارك معكم اليوم في الفيديو مشتريات من بيم زائد مشتريات من ايكيا، وفي الاخير غادي نشارك معكم وصفه اكثر من رائعه وسهله بزاف، فبقوا معايا حتى الاخير. بالنسبه لهادشي اللي خديت من بيم، فانا دخلت بالاساس باش ناخذ مواد ديال التنظيف. بغيت نبدل شي شويه هذاكشي اللي كنستعمل طلع لي في راسي. دخلت لقيت غير هاد لي 4 برودوي هما اللي عجبوني. خديت اولا هذاك فورزا اللي كينظف حاشاكم الحمام، بالضبط الكرسي ديال الحمام. كاتبين فيه كينظف تيعقم وتيبيض الكرسي، ولكن ما عجبنيش حقيقه. ما عجبني، ما دايرين فيه انه فيه جافيل، ولكن ما كاينش الريحه ديال الجافيل. استعملته شي 3 مرات. هاد سائل ديال الغسل الاواني خديته حيت فيه الريحه ديال التوت، ما بيش صافا. ولكن المره الجايه غادي نرجع اللي كنستعمل دوفيس اللي هو ماكسيس، زوين احسن. وهادو كان عليهم تخفيض، كتاخديهم بجوج بثمن منخفض. استعملت هذاك لو نيطويون ديال الارض، حتى هو ما عجبنيش، الريحه دغيا كتمشي. المهم حتى حاجه ما غادي نرجع نعاود ناخذ حقيقه. المهم دخلت انا على حساب مواد التنظيف وشريت حاجه اخرى كما كلشي. خديت هاد كيري هذا كنعطيه لبنتي، نعطيها غير هكا نص كنديروها في لاصوب ولا شي حاجه. خديت هاد العدس، تتعجبني هاد لا مارك افسان، عندها المسائل ديالها زوينه. وهذا الروز كنستهلكو الروز، كنديرو مجموعه من الوصفات. خديت ايضا هاد لاباط اتارتيني، غادي ان شاء الله نصايب لكم معايا واحد، نصايبوا بها مجموعين واحد الكاطو مع هاد البسكوي اللي تا هو لوتوس. غادي يكون ان شاء الله في الفيديو القادم باذن الله. ندوزو دابا المشتريات ديالي من ايكيا. فهنايا جبتهم ودزت مباشره للحمام وغسلتهم مزيان بالماء وجافيل وحطيتهم في البالكون حتى ديزانفيكتيتهم مزيان. عاد دابا غادي ان شاء الله نتقاسمهم معكم. اول حاجه غنتقاسم معكم هو هذا الكرسي هذا، لانه بنتي مؤخرا ما بقاش كتخليني نجلس في خاطري لا ناكل لا حتى شي حاجه. قلت غادي ناخذ ليها كرسي، وحتى هي غتنضم لا طابله مونجي، ندير لها حتى هي بلاصه ديالها. ففي هاد السيبور هذا بالحديد. لا طابل كتشرى بوحدها، هاد الطويبله هذه الصغيره ديالته كتشرى بوحديتها. اما انت الا خديتي الكرسي غادي تاخدي هذوك الرجيلات ديالو بالحديد، وغادي تاخدي هذاك الكرسي الاخر والحزام ديال السلامه ديالته، ولكن غادي تزيدي الطبله بوحدها. بالنسبه هاد الجيلي هذا اللي كيتلبس للكرسي، فخديته حتى هو بوحدو، خفتو يجيها قاصح، يجي هذاك الكرسي قاصح، فخديته ليها بوحدو حتى هو. كل حاجه كتاخديها بوحدها. هنايا من بعد ما مونطيتو جا زوين رائع بزاف. هي البنيه ديالتي فرحانه به حتى هي. كما كتعرفوا البنات، السلامه ديال الوليدات ديالنا داخل المنزل حتى هي عندها اهميه كبيره، لذلك خديت هاد المنتجات هادو من ايكيا باش نديرهم في الدار ديالي حفاظا على السلامه ديال البنيه ديالتي اللي ولات تبارك الله بدات كتنبج، كتقيس مجموعه من البلايص اللي ما خصهاش توصل ليهم واللي كيشكلوا خطر داخل المنزل، بحال السويتات ديال الضو، بحال الخيوطه، بحال كتحل لي بلاكار ولا هذا. فخديت هاد المنتجات هادو اللي غادي نتقاسمهم معكم. فاحنا كنحضيو كآباء كأمهات، كنحضيو، ولكن الله سبحانه وتعالى كيحفظهم بعينه التي لا تنام. ولكن حنا خصنا نديرو الواجب ديالنا. اول حاجه خديت هما هادو اللي كيسدوا المجوره، كيسدوا لي بلاكار، ما يقدروش يفتحوهم الوليدات الصغار، ما يقدروش ابدا يفتحوهم. خص يكون انسان بالغ هو اللي غادي يفتحهم، حيت فيهم واحد لا تكنيك شويه صعيبه. فانا استعملتهم في واحد دي كوليس عندي في الكوزينه، تبارك الله كتوصل لهم وتتحل وتتجبد من هاد البلاكار اللي بغات. فانا دابا ركبتهم والحمد لله مابقاش كتوصل لهم. ثاني حاجه كاين هاد اللي كيسد الباب، فكتخافي تسد على البيبي ديالك الباب ولا يرجع عليه ولا شي حاجه، فهذا كيفيكسي الباب ما كيبقاش يتحرك مره. ثم خديت هذا اللي كيجي في القناص، شوفوا كيفاش كيحمي الوليد من
الحادثه اللي ممكن توقع لي في قنت ديال البلاكار ولا اي حاجه انا درتو في القناه ديال الطوابل اللي عندي مقنتين. وواحد الحيط تا هو عندي فيه واحد القنت كنخاف عليها منه تا هو ركبتها فيه. واهم حاجه وما هادو علاش انايا مشيت بالاساس على بديت هادو اللي كيسدوا الصوات ديال الضو. هادو مهمين بزاف بزاف، سيرتو ان الدار اللي ساكنه فيها الصوات قرابين بزاف، فكتمشي ليهم كتبغي دير يدها راكم عارفين الوليدات الصغار. فالحمد لله سديتهم كاملين فوالا. واللي مشى على حاجه كيخرج بحوايج اخرى كما قلت لكم. فانا مشيت غير بوغ هادوك لي زارتيكل، فخديت هاد الدوبل بريز وخديت هاد الكوفيركل هذا. عندي واحد المقله كنطيب فيها وما عنديش اللقطه ديالها، فخديت هاد الكوفيركل راه فيها احجام وفيها اشكال. هذه خديتها ب55 درهم عاقله عليها. وهاد المنظم هذا راه مكاينش اللي ما تعرفوش، فين ما كنمشي كناخذ واحد، حقيقه عملي بزاف وكيعطيك واحد المساحه اكثر في البلاكار ديال الماعن ولا اللي كان. البنات ننتقل معكم دابا للوصفه ديال اليوم اللي كتجي واعره بزاف وسهله بزاف بزاف، وان شاء الله غادي تجربوها وغادي تشكروني عليها. اللي غنحتاجو فيها بالاساس الدجاج. خذوا الاطراف اللي كتعجبكم، انا حاولت هنايا نرضي جميع اللي كاينين في الدار، كل واحد درت ليه الجزء اللي كيعجبو. وغادي نرافقوها بتوابل بسيطه بزاف. هانتوما تبعوا معايا هنا كما كنوريكم الاجزاء اللي اختاريت. غادي نسمهم بالثومه غير قشرتها، احتفظت بها هكاك، الملح والابزار. غادي نسمها بالزعتر. هو بالاساس خاص غوزماري اليازير هو اللي كيتوازى مع هذه الوصفه، ولكن انا ما كتوفرش عندي فعوضته بالاوريغانو بالزعتر وبالريحان. وغادي نجمع كل شيء بزيت الزيتون. نتوما الا عندكم توابل اخرى وبغيتوا عزيز عليكم تسموا بها هاد الوصفه هذه ماشي مشكل، ولكن هادشي اللي كيدار فيها ماشي شي حاجه اكثر. غير انا كما قلت لكم عوضت الغوزماري بالزعتر. فكما كتشوفوا حطيت الدجاج في بول، زدت عليه الثومه ما حكيتها ما والو كيف ما هي، زدت الملح والبزار، زدت الزعتر، غادي نزيد الريحان حيت هو اللي كان متوفر عندي، عندكم شي حاجه اخرى ديروها ماشي مشكل. وغادي نجمع كل شيء بزيت الزيتون. خصكم توجدوا هاد الوصفه هذه تعطيوها الوقت الكافي باش داك الدجاج يتنسم بهاد العطريه هذه. ميمكنش غير ديروها وطيبوها سيغ لو شون، خصها تخليوها تا تشبع من هاد الاقامه. عاد غادي ان شاء الله نديروه يطيب. نتوما كتشوفوا كندخل فيه هذيك الاقامه باش يتنسم بها مزيان. مع هاد الوصفه هذه غادي نرافقوها مع البطاطا كما كتشوفوا. فالبطاطا قشرتها وغسلتها وقطعتها هكا غونديل، قطعتها رقيقه بزاف. شوفوا راه الصبعان ديالي كيبانوا من الجهه الاخرى، خصها تكون رقيقه مزيان. غادي ديروها في مقله ما كتلصقش وتزيدوا عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الثومه. ما غاديش تحكوها كيف ما هي، غادي طيب معاها هكا قصينه. وغادي ديروا معاها اليازير. انا ما توفرش كما قلت لكم غادي نعوضو بالزعتر، ولكن هي خصها يدار فيها اليازير كيف الدجاج. بغيتو تزيدوا شي مسمات اخرين عندكم كامل الاختيار، كل والذوق ديالو. صافي هادشي اللي كاين. غادي نحاولوا نديروها على نار هادئه بزاف ونغطيوها ونخليوها طيب غير بهذا الزيت هادي. غنجمعوا كلشي بالزيت وغنخليوها غادي طيب غير في هاد الزيت هادي، وغادي طيب بسرعه لانكم كما شفتوا البطاطا راه دغيا طيب وديجا مقطعينها رقيقه بزاف. هانتوما الدجاج انا درتو في الكوكوط، بغيتو طيبوه في المقله، بغيتو طيبوه في الكوكوط، بغيتو تدخلوه للفران، كل واحد كيفاش بغى يطيبو ماشي مشكل. ما غاديش نزيد الماء غير شي شويه، الا بان ليا محتاج الماء غادي نزيد شويه صافي، ما غاديش نسد عليه نخليه يطيب. والبطاطا كما قلت لكم غادي تغطيوها وتخليوها طيب على خاطرها. وهذه هي الاكله ديالنا اليوم، رافقتها بشويه ديال الرز كالدنجه موجداه
وكذلك رافقتها بالخبز السميد راه كاين في القناه، كيجي رائع بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، كنقول لكم السلام عليكم، تهلاو في راسكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله.